كأن لها برق الغمام زمام. هنا هذا اسم كأنه متأخر، فالمفروض ينصب، وهذه باعتبار ملاحظة عامة للأخوة حفظهم الله. هذه تصير من الأخطاء الشائعة، أنه حتى في الكتابة على مستوى الكتابة أو على مستوى القراءة واللفظ، عادة إذا يتأخر اسم كان أو اسم إنه، تشوف البعض اسم إنه يرفعه لأنه متأخر، واسم كان ينصبه أيضا لأنه متأخر. مثلا نقول كان له دورا كبيرا مثلا، لا، كان له دور كبير لأنه مؤخر. فهناك كأن لها برق الغمام زمام أو زمام عفوا. ونص المحاضرة أيضا سليم، وهذا أيضا يحسب للخطيب. هذه قلنا من الأشياء، سواء كان نص قرآني أو نص روائي، مفروض هذا بعد محضر الخطيب، فهذه شيء جيد يعني للخطيب أن يحفظ النص، يقرأ بالشكل الصحيح، لأن البعض حتى في النص القرآني يلحن وهو سطر مثلا، هذا مو صحيح للخطيب. كررت هذا الفعل يهنئك العلم يا أبا الحسن مرتين. هذه اللام لام الأمر، ولام الأمر تجزم الفعل مو تنصب الفعل المضارع، ليش لام التعليل تنصب الفعل المضارع. فإما عادة هم أحيانا الهمزة يحولوها إلى ياء فتحذف الهمزة، ليهنك العلم يا أبا الحسن أو ليهنئك العلم يا أبا الحسن، باعتبار الفعل مجزوم بلام الطلب. اللغة أيضا كانت سليمة، أحيانا قد تحدث بعض الاشتباهات. مثلا كلمة خذلان كررتها بالضم، هي خذلان بالكسر. بن شعبة الحراني أيضا لفظته بالضم الحراني. العروض يعني بصفة عامة أيضا نقول إحنا الخطيب المفروض يحضر مثلا فد بيتين أو أكثر يرتبط بالمحاضرة، حتى نشوف بالنسبة إلى ضبط العروض مثلا. بس هذا البيت المشهور: على المرء أن يسعى بمقدار جهده وليس عليه أن يكون موفقا. مثلا بيت في النصيحة: ولقد نصحتك إن قبلت نصيحتي والنصح أغلى ما يباع ويوهب. مثلا هذه هم تعطي قوة للمحاضرة. احنا نحتاج إلى شيء من الحيوية في الحديث المنبري. الحديث الحيوي يعني شنو؟ يعني الطرف المقابل السامع يتفاعل وياه. معيار نجاح الخطيب تفاعل السامع مع الخطيب. اكو مرات خطيب لشدة تفاعل الناس معه قد يصعد ساعة، قد يعبر الساعة والناس ما مال لحديثه. أنا في صدد تفاعل الناس مع البحث العلمي. يقولون تفكير الناس تفكير حسي أكثر مما هو تفكير عقلي. أنا حكيت عن التوفيق، كم قصة استطعت أن أجيب لقضية التوفيق؟ كم شاهد؟ الناس تريد تتعايش الفكرة الكلية. إذا خليت الناس تتعايش وياها أنا نجحت في إيصال هذه الفكرة. تفاعل مع هذه الفكرة، مثلا تقول له ليش إحنا نحتاج إلى التوفيق؟ جيب له شواهد حياتية من داخل حياته أنه إذا توفيق في هالقضية ما عندك ما تستطيع أن توصل إلى نتيجة. هذا أحسن من التركيز على القضايا الكلية الكون. القصص تقرب الفكرة، قصص الأنبياء تقرب الفكرة، قصصنا الحياتية اللي عايشينها تقرب الفكرة. من القضايا اللي تثري البحث بالحيوية تقرب الفكرة للناس قضية القصص، قضية الشواهد التاريخية، قضية الشواهد الروائية. قراءة المقدمة، قراءة القريض، قراءة النعي كأنها بشكل واحد. ما ميزت الآن، يعني أنت تبدأ من المقدمة لحد ما تخلص بالنعي ما شفت فالتلون. هذه الوتيرة واحدة تخلي يعني المجلس فيه برود وعدم تفاعل. احنا الغرض نأكد عليه أكثر من مرة، غرضنا بالقراءة هو تفاعل الجمهور. نريد نأثر بالجمهور، سواء بالمحاضرة نريد يتفاعل أو بالمصيبة نريد نتفاعل. فإذا ما يصير تحقيق لهذا عن طريق التلوين، اختيار الأبيات، فراح نضيع الغرض. أيضا أكدنا على أنه قبل أن تحفظ شعر فصيح وقبل لا تحفظ شعر شعبي، أول شيء يكون تحفظه بالشكل الصحيح، ولا ماكو فائدة. صحح القصيدة أو اقرأها وهي صحيحة حتى تحفظها بالشكل الصحيح. لك بعض المحفوظات: يا نجعة الحيين، ايش كثر مشهورة، هي يا نجعة بالضم، لكن هي حفظوها على هذا الخطأ ومشت، وواحد يسمعها من الثاني بالخطأ ومش هذا الخطأ. ليش؟ حفظت على خطئها، على علاتها.